القرص الطرية بطريقة سهلة وسريعة، وهقولك على السر اللي ما يخليش السمسم يقع من على القرصة وتبقى طرية وهشة، وكمان هنحشيها سكر وقرفة. نعمل جزء سادة وجزء محشي بسكر وقرفة، طريقة سهلة وسريعة ومضمونة 100%. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله، صلوا على النبي الغالي. والوصفة بتاعتنا النهاردة جميلة وخطيرة وكلنا بنحبها ومتفقين عليها. أنا هعمل 2 كيلو بس، أنا هقولك مقادير الكيلو من القرص الطرية للفطار للعشاء لجوع آخر الليل، سهلة وسريعة وخطيرة. الدقيق متعدد الاستخدامات، تمام كده. معايا شوية من السمسم عشان استخدمها، هحط شوية في العجين وشوية على وش القرص من بره، تمام. ومعايا سكر. طيب المقادير بالظبط للكيلو: كيلو دقيق، هنحط معلقتين سمسم، 3 معالق سكر، ظرف فانيليا زي نص الليمونة كده، خميرة بيرة بحب استخدمها، ومعايا نص كوباية مية عشان ادوب فيها الخميرة والسكر، ونص كوباية سمنة، وحوالي نص برضو لتر من اللبن على حسب نوع الدقيق هياخد معايا سوائل قد ايه، ونص ظرف نص ظرف من البيكنج باودر، تمام كده. دي شوية الحاجات اللي انا هستخدمها. التفاصيل بقى هي اللي هتفرق معاكي في تسوية القرصة، في الهشاشة بتاعة القرصة، في الطعم بتاعها، التخمير بتاعها، في تفاصيل كتيرة قوي. يعني هي مراحل، على قد ما هي بسيطة على قد ما هي محتاجة شوية تركيز وتفاصيل كده عشان تطلع قطنية معاكي، الطعم بتاعها حلو قوي وممتاز، وكمان التسوية بتاعتها وتكون هشة وطرية، وكمان ما شاء الله الكيلو يعمل معاكي كمية كبيرة من القرص، تمام. هنا معايا نص كوباية مية وحطيت عليها كمية الخميرة. زي ما قلت لكم انا هعمل 2 كيلو من القرص، بس انا مدياكم مقادير الكيلو، تمام. براحتك خالص، عايز تعملي كيلو 2 كيلو كمية اكبر تضاعفي الكمية طبعا المقادير اللي انا قلتها لك، وتعملي الكمية بتاعتك، وبعد كده تشيليها عندك في الفريزر لأي وقت، يا دوبك تخرجيها بس على رخامة المطبخ وتفك اكنها بالظبط لسه مسوياها. وحاجة كمان ممكن انتي تسوي، يعني تسخنيها في فرن البوتاجاز هكنك لسه عجنها ومسويها دلوقتي حالا، تمام. هنسمي بسم الله ونصلي على النبي الغالي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. على كمية الدقيق حطيت معايا معلقتين كبار من السمسم، وشوية التانيين سبتهم زي ما قلت لكم وحطها على القرص من بره. وكمان حطينا معايا نص ظرف البيكنج باودر، ومعايا ظرفين فانيليا. يعني انت ممكن على الكيلو تحطي ظرفين 3، مفيش اي مشكلة خالص، هي ريحتها حلوة، انا بحب استخدم دريم بتبقى خطيرة. وقلت لك الكيلو بياخد كوباية، نص كوباية من السمنة، بس انا عشان انا عاملة 2 كيلو فحاطة كوباية كاملة. القرص الطرية بتقلي فيها المادة الدهنية، كل ما المادة الدهنية بتبقى اقل كل ما القرص بتاعتك بتبقى هشة اكتر، منتفخة اكتر، الهشاشة بتاعتها والطعم بتاعها بيكون مختلف تماما. كل ما بتزودي المادة الدهنية مش بتبقى قرص طرية، تبقى قرص مبسوسة، بعد شوية تبقى قرص تبقى كعك. فالمادة الدهنية كل ما بتقل كل ما القرص بتاعتك بتبقى أحلى وأحلى، تمام. خلي دي قاعدة أساسية معاكي في المعجنات، لأي معجنات اللي هي الطرية والهشة أو مخبوزات الأفران عموما. بيقلل المادة الدهنية بتبقى قليلة عشان تبقى تعتمد على الخميرة مع اللبن مع الخلطة اللي احنا بنحطها من البيكنج باودر، اللهم صل على سيدنا محمد، والخميرة، فبتبقى خفيفة مشبعة جميلة، وكقيمة غذائية كمان حلوة قوي للولاد، تمام. انا حطيت الخميرة في الاول قبل اللبن عشان خاطر ابقى اقدر احدد كمية السوائل، ما عجنش باللبن وبعد كده الاقي نفسي العجينة اكتفت وما حطيتش الخميرة. فابدأي بالخميرة اللي انت مدوباها في المية عشان بعد كده تقدري تحددي نسبة السوائل اللي انت محتاجاها في القرص اللي عندك، تمام. اللهم صل على سيدنا محمد. بعد ما دوبت الخميرة وضفتها للدقيق بدأت ان انا ادوب كده والف معايا الدقيق بالمية بتاعة الخميرة، وبعد كده بدأت ان انا ازود اللبن، تمام. اللهم صل على سيدنا محمد. وبدأت ان انا الف العجين واتأكد عشان كمية السوائل اقدر احددها بالظبط انا محتاجة قد ايه، تمام. بايديا طبعا بقلب من تحت لفوق عشان اخلي العجين كله يختلط او الدقيق بالسوائل، عشان اقدر احدد بالظبط هي محتاجة معايا سوائل تانية قد ايه، تمام.
بصوا انا بضيف وابدا اقلب واتاكد ان الدقيق اللي في الطبق من تحت كله طلع معايا واتقلب وشرب سوائل. وبعد كده العجن، اهم حاجة في القرص تعجنيها كويس، تديها فترة من العجن كده محترمة. تمام. القرص الحاجات اللي احنا بتبقى محتاجة ان احنا نعجنها كويس. تمام. الكعك لا طبعا، ولا البسكوتات ولا النواعم عموما تتعجن. هي القرص بنديها عجن محترم، تطلع العجينة معايا ملساء كده وناعمة ومخدومة كويس، عشان القرصة بتاعتك تكون طرية طرية خالص، والعجين يبقى له عرق. ومن الحاجات اللي بتتعجن كويس قوي قوي فترة طويلة الفطير المشلتت، ويبقى هنعمله مع بعض ان شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. انا كده خلاص العجينة بتاعتي بقت خطيرة وقطنية كده وجميلة. بفوطة بقى هغطيها واسيبها ترتاح يدوب كده 10 دقايق، ربع ساعة، مش كتير. تمام. اللهم صل على سيدنا محمد. وكده شايفين ما شاء الله تتاكل وهي كده نية قبل ما تستوي. هجهز معايا الحاجة اللي انا هحشيها بيها، حبة عجوة ماشي، حبة ملبن ماشي، حبة تسيبيها سادة براحتك خالص. هنا معايا قرفة وسكر، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ومعايا معلقة من السميد اللي هو دقيق البسبوسة السميد. تمام. بتبقى حلوة قوي في حشوة القرص الطرية، او السكر اللي هي تبقى بالسكر والقرفة. تمام. معلقتين سكر او 3، ومعلقة صغيرة قرفة، ومعلقة كبيرة من دقيق السميد. الخطوة بقى اللي بتخلي السمسم ثابت على وش القرصة، العسل بالمية. تمام. لو عندك عسل اسود تمام هيبقى حلو قوي. انا ما كانش عندي عسل اسود، كان عندي عسل ابيض، فحطيت معلقة كبيرة من العسل الابيض على حوالي 3-4 معالق كده من المية. تمام. عشان ادوب فيهم العسل وما يبقاش عسل بس، طبعا هيبقى استخدامه صعب على القرصة مباشر، فاحنا بنخف في العسل بالمية عشان اقدر ان انا يعني امسح بيه وش القرصة واثبت بيه السمسم. انت هتشوفوا معايا الخطوات. طبعا انا سبت بقى العجين يرتاح وتمام، وجهزت الحاجات اللي انا هشتغل بيها، الخامات اللي انا هشتغل بيها. اللهم صل على سيدنا محمد. عشان اقدر بعد كده احدد او اشتغل ازاي، يبقى مفيش حاجة معطلاني وتبقى الحاجة جاهزة معايا واشتغل على طول. تمام كده، وانا قاعدة كده وانتي مرتبة خطواتك وعارفة نفسك هتشتغل ازاي. تمام. جبت قطعة من العجين وبدأت ان انا افردها كده على صوابع ايدي، وحطت شوية من الخلطة اللي انا عاملاها وقفلتها كويس، وبدأت ان انا يعني اعوص وشها كده من العسل والمية الخلطة اللي انا عملتها وفي السمسم. تمام كده. كمية السمسم انت اللي بتحدديها، عايزاها كتير قليل شوية قليلة، يعني على حسب ما انت عايزة. وحجم القرصة برضو انت اللي بتحدديه، عايزة قليل كبير صغير على حسب ما بتحبي. انا بحب حجم القرصية يكون وسط، في ناس بتحبها صغيرة، في ناس بتحبها كبيرة، على حسب ما بتحبي. الحجم ده بيرجع لك انت، كمية الحشوة بترجع لك انت برضو على حسب اختياراتك وحسب اهل بيتك بياكلوا ايه. وكمان كمية السمسم والحشو كل ده اختياري. ممكن تعمليها سادة خالص وتقطعيها في ثانية، في ناس بتفردها كده على الرخامة وبتقطعها بمقطعة للقرص، أو اللهم صل على سيدنا محمد تقطعيها يعني بكوباية أو بأي حاجة. اللي أنا بحب أخدها جزء جزء كده وأقطعها بإيديا. تمام. اللهم صل على سيدنا محمد. وهبدأ ان انا اكرر نفس الحكاية، ناخد قطعة من العجين واحاول ان اخلي قطعة العجين تكون متساوية، عشان ده بيفرق جدا في التسوية. عندك ميزان صغير وحابة توزني قطعة العجين مفيش مشكلة وتوحديها. حابة يعني ايديكي كده مقدار انك تقطعي قطع العجين تكون متساوية، وبعد كده تفرديها على صوابع ايديكي وتحطي كمية القرفة على السكر على السميد، وبعد كده تقفليها، وبعد كده تحطيها في المية بالعسل، وبعد كده تحطيها في السمسم، وبعد كده تبططيها في الصينية اللي انت هتسوي فيها. الصينية بتاعتي ما بندهنهاش اي حاجة خالص، عشان مش قرص دايبة او حاجة تخافي منها. القرص دي قرص طرية وما بيحصلهاش اي حاجة خالص ومش بتلزق معاكي في الصينية. تمام. قررت كذا واحدة معاكي وهي سهلة وسريعة وانتي قاعدة، هتعمليهم في ثواني والنتيجة خطيرة. في ناس بتحب تعمل كمية وتشيلها عندها في الفريزر، وفي ناس بتحب تعملها طازة بطازة ان هي تعملها تكفي يوم 2. في ناس بتحب تعملها وقت ما يحب تفطر بيها او تتعشى بيها.
على حسب ما انتوا حابين. تمام، سبت معايا كمية القرص بعد ما قطعتها ترتاح وتخمر، طبعا الحجم بيتضاعف معايا. سبتها حوالي نص ساعة وكنت مغطياها. طبعا الكيلو بيعمل معاكي صينية كبيرة بسم الله ما شاء الله، يعني بيعمل معاكي كمية حلوة. الكمية اللي معايا دي من 2 كيلو. طبعا انا قسمتها بالنص، كيلو سادة وكيلو محشي اللي هي سكر بالقرفة، وكمان حاطط على وشها السمسم زي ما انتوا شايفين. الفرن معايا متسخن من قبل كده، يعني مسخناه من قبلها حوالي بربع ساعة. اهم حاجه بيفرق معاكي الفرن يكون سخن. تمام، بدات ان انا هدي النار وسط عشان تستوي معاكي ومتبقاش قلبها معجن وتاخد لون بسرعه. النار بتبقى هاديه اول ما دخلتها، بس الفرن كان النار عاليه. واول ما حطيت الصينيه جوه الفرن هديت النار خالص زي ما انتوا شايفين، وبدات ان انا الف الصينيه كل شويه ومتابعه في التسويه، ان هي ما بتاخدش يعني من 10 دقايق لربع ساعه على حسب درجه حراره الفرن بتاعك. ما بتاخدش في وقت طويل، يعني اقصى حاجه ربع ساعه جوه الفرن. تمام. القرص الطريه ما بتطولش جوه الفرن عشان تفضل طريه معاكي، لو طولت في الفرن هتنشف. تمام، ما بتاخدش تسويه كتير عشان هي التخمير بتاعها كويس، واخده نسبه الوقت بتاع التخمير مظبوط معايا. بصوا هشه وطريه وخطيره وما شاء الله ولا قوه الا بالله. والتسويه بتاعتها ومن جوه قطنيه خطيره. وبصوا الحشوه بتاعتها حلوه قوي قوي. انا كنت مقلله الحشوه، انت ممكن تضاعفي الحشوه بتاعتها، لان انا عندي في البيت بيحبوا اغلب القرص يعني الطريه تكون ساده. شايفين بسم الله ما شاء الله، خطيره وطريقتها سهله وسريعه وما فيهاش اي افتكاسات خالص. الخطوات اللي احنا عملناها مع بعض اتبعيها، هتاكلي احلى شويه قرص سهله وسريعه وجميله وطازه وحلوه قوي في البيت، هشه وخفيفه والتسويه بتاعتها مظبوطه، يعني 10/10. الكميه بسم الله ما شاء الله معايا حلوه قوي. تاكلوها وانتم متهنيين، ويا رب تجربوا الوصفة بتاعتي وتعجبكم. هستنى طبعا رأيكم في الكومنتات، ويا رب يكون قلتلكوا على كل التفاصيل وتنجح معاكم وتبقى الوصفة سهلة وسريعة وتعتمديها. طبعا القرص دي لا غنى عنها في أي وقت. بحبكم في الله وربنا يديمكم نعمة في حياتي. لايك واشتراك في القناة وكمان كومنت حلو زي قلوبكم، واكتبولي عايزين وصفة